هو احنا ليه كل الكلام ده بقى خناق كده؟ والله اسألي نفسك. قصدك ان انا نكديه؟ انا ما قلتش كده. طيب ممكن نتكلم من غير خناق؟ يا ريت. خلاص انا هعدي عليك بعد الكليه واصالحك. انا مش مصدق وداني، هي نورا اللي بتتكلم؟ كل حاجه على فكره بطلبها منك بتبقى علشان نقرب لبعض، لو مش واخد بالك يعني بتبقى ليك مش ليا. الطريقه هي اللي بتفرق يا نورا. طيب ولو طلبت حاجه لنفسي وبالراحه هتبقى دي انك مش هتنفعل؟ طالما بالراحه هنفعل ليه؟ بص انا عايزاك تيجي تكشف على كيمو.